عيسى. وعليك السلام. والله عيسى عندك الحق خويا، كنت تهضر قبل على هذا العدو هذا اللي يجيك من برا. حاضر، هاك شفت عشات مالي بوركينا فاسو. واش كنت نقول لكم قبل؟ الهب للحدود تاعك والعدو راه هنا. على بالك نعطيك واحد المعلومة، هذا ما تفكرت، الغاشي ما فهمش كي كنت نقول قطار ومن كل بستان زهره، يعني مش من كل بستان زهره، باقه من الازهار، يعني اطار ويزينا من القواده. انت خاطيني خاطيك، انا كي نهضر انا نهضر مني الرئيس. هذاك فرنسا علاه طولت، راك عارف من واش؟ راك عارف من واش طولت فرنسا؟ من هاد déjà وين تعرفني نتايا ولا غيرك؟ هذاك باش تعرف باللي ولاد فرنسا راهم هنا. انا اللي هدرت على تاع فرنسا السماح، وهذه واش من السماح؟ حاشاك، normalement تعرى عليه تاع فرنسا كاع. راك معايا ولا؟ يا فرنسا اصلا مبنية من خيرات الجزائر وافريقيا، فهمتني؟ شاف الزرك عشات مالي ذيك. شو نهار اللي كنت نقول وزير العدل ارواح هنا، ووزير شكون تاع المخابرات، واش يقولوا لها، واش يسموها، القائد تاع المخابرات، كنت نقول ارواح هنا، ارواح يا سيدي، ارواح وعندي احكي معايا يا سيدي. والله فهمتني واش نحكي؟ ولا الرئيس ارواح هنا الورقله، ملي كنت نقول الولات غيروا الولات، فهمتني؟ راه العدو راه هنا عندك. من واش مالي؟ مالي فيها زريبه وكلبه والده، وبوركانا فاسو واش فيها؟ فيها واحد مش عاجبو الحال حابو انت يدخل للجزائر. والنيجر واش فيها؟ فيها واحد البعير تاعو مش باغي ياخذ رايو. تمسخروا بينا ناس، هاك فاهم ولا؟ non non non، حاشا لله، نبغي افريقيا، لانه الرسول قال كذبوا الى حبشه فان فيها ملك لا يظلم عنده. المشكل هنا عندك، لا اعداء راهم عندك هنا. واليوم عشيتوا تقولوا الشعب قادر، الشعب غدوه كاع ما على بالوش بيك. هيا هنا وقفنا. التالية راح نقول لك زوج كلمات، انا راني صريح لاني غدوه نموت ونقابل الله عز وجل. وبعض الناس اللي راها ترد يا فلان خاطيني خاطيك، ما قلت لك دير لي j'aime، ما قلت لك اكتب لي تعليق، الزينة من القواده. وهاد الناس هاد اللي راهي ترد، شوف الصح ما يوقفوش معاه والباطل يوقفوا معاه. هذا وانا عرفت فرنسا على طولت عندنا، في عندنا الحلفاء والقواده. كان كنت تخاف من عبد، انا نخاف الا من ربي سبحانه. انا بلا ما تقول لي على بلادي نموت وما نبيعش بلادي. يا قلت لكم راكم خاو نحا علينا كلمة كورونير ووزير ولا حنا عندنا لا الخلايا ترحموا على الجغمه راه يتوكلوا وتشرب. غدوه نكون يفرق البترول كاع هاكا، والناس اللي راك متكل عليها غدوه هي اللي تهرب. انا قلت لكم ديروا ايد واحدة. العدو العدو مالي علاه حلت فمها والنيجر وبوركينا فاسو من واش؟ خاطر عندك مسؤولين ولات في الجنوب، كي قلت لك غيرهم، الجنوب ليهم ماليه. واسمه ابراهيم تاع طم الراس هذاك واسمه، قول لي واسمه هذا قادر وحده يفريها برك. هاو البارح دار تعليق هذا الرئيس، يعجبني انا هذا. هاك معايا ولا؟ انا تاع ليبيا نقدر نفريها لك، تاع النيجر نقدر نفريها لك، نعرفوا العقلية تاعهم منا انا وين نعرف من جهة الحدود انا. هاك فاهم؟ انتم فرنسا على العام اللي ياك تتعاملوا معاه الا حداك، قد ما درتوا معاه وسبوكم في en fait تقول لي الصلح، واش من الصلح؟ انسان سبني وتقول لي الصلح، هذه اهانه فوق اهانه كاع، normalement كاع ما تستقبلوش كل. وباغي تعرف الاهانة، نهار اللي يجيك ماكرون حط له شت اللي شد المطار، اللي شد المطار، اللي شد المطار، الباب تاع المطار هذا، ومع كل احتراماتي ليه كاع، انا عمري ما حقرت موظف، خاطر نكره الانسان. ياك ما كاش اللي يحقرك الا كان انت حقرت روحك. وزونا من القواد انتوما، ياك راني انا مني اهضر انت قالوا نهضر ليه هنا القواده حاشاك الرخص يا او مش عارف غدوه كنت تخلط. نهار اللي قلت لكم لموا المالية تستغلوهم ولا تلقوهم يروحوا، انت اصلا العالم الثالث. راك معايا؟ بورتو دولة غنية وشعبها يعاني. انا قلت لك الها ببلادك وشعبك، انا قلت لك جيت الحدود دير فلاحة دير الدبشه وهات يدخل واحد. خاطر علاه هادو تحلبوا عليك؟ خاطر لاقيين مسؤولين مش لاهين بالولات تاع الجنوب الحدود، هما يستغلوا الشعوب تاعك. عندك هنا تنوض، عندك هنا اللي راه ينوض لك الفوضى. انا قلت لكم واحد الوقت جيت انا مسؤول الجنوب على راه يعاني، اسمع مليح شنو نحكي، يعني حاب تنوض لي فوضى، راك فاهم ولا والو؟ علاه منا ومنا يحلوا فهم، يقول لك لعل الشعوب تاع طم الراس تاع ورقله تاع الواد تاع الحدود البلايص الحساسة لعل ينوضوا على خاطر علاه. لاني قلت لك انا واش قلت لك واحد الوقت، قلت لك يعود شوف فيك انت هو العدو، على خاطر ماكش لاهي حاط ناس تقول العدو ادخل، ولازم رئيس مخابرات ولا قائد الاركان ولا الرئيس ولا الوزراء هذوك كاع ما نحملهمش، هذوك surtout هذوك كان الخيرات والناس تعاني. هاك فاهم شنو نحكي. وزيد ضربت غزة normalement ناس طاحت الارض يا ابن عمي وما طاقلهاش العالم، والناس بالجوع تموت، واحنا يا ابن عمي عندك شعب يطربق الدنيا. انت عندك ها العدو هنا اللي الهب شعبك وتشوف الدول كيفاش دير لك الحساب. فهمت شنو نحكي؟ والناس كي قلت لهم محتاج قطار ومن كل بستان على بالهم باغي مزرعة، قصدي اطار في كل مجال. كانك انت مخلوع بشهادة ولا هذه الحوايج مش محتاجه تخصص، مش محتاجه والله كفاءة. حاول تفهم يا انسان، راك تموت غدوه تقابل اللي خلق الكون باسره. والجزائر علاه قلت لكم جزاها الله بالاسلام، ولازم يجي رئيس المخابرات ولا الاركان ولا الرئيس يجي لعندنا. انا الوزراء وما نحمل فيهم حتى واحد صراحة، ولازم يغير الولاد ويلهوا الولايات اللي منهم. ودوك ولينا نديروا اللي يحطوا، انا عارفهم هم في البرلمان، دوك كل واحد نحطه ولازم الرئيس يحطهم. ونا علينا هاد الناس اللي ما يعرفش طبع راسه ذي يفهم في بجاية يحطه في بجاية يا سيدي، فهمتني؟ لانه مالي بوركينا فاسو والنيجر وهاد تاع الحدود كي يلقوا ماليها ما يعرف، déjà رانا دم واحد اصلا. هم باينين اللي راهم يديروا الفتنة، باينة اسرائيل والامارات والمغرب. وزيد نعطيك من الاخر، وامريكا ردوا بالكم منها، راهي اكثر من اليهود الراس الافعى الكبيرة. سلام الرب.